جدي قال لي شلون احب هذا الزمان. جدي قال لي شلون احب هذا الزمان. قلت له خلها متشودره لا ننفضح. قال لي جد احكي لي واعطيك الامان، ارد نشط الذاكرة لا تنمسح. جدي قال لي شلون احب هذا الزمان. قلت له خلها متشودره لا ننفضح. قال لي جد احكي لي واعطيك الامان، ارد نشط الذاكرة لا تنمسح. قلت له جدي من 12 يبدي الغرام وتبتدي الخدمة ويصح الما يصح، وذاك عنقود العنب مو عالي كان، هسه غاف بحضنك يظل الصبح تبوسه خلك. جدي قال لي شلون احب هذا الزمان. قلت له خلها متشودره لا ننفضح. قال لي جد احكي لي وانطيك الامان، ارد نشط الذاكرة لا تنمسح. قلت له جدي من 12 يبدي الغرام وتبتدي الخدمة ويصح الما يصح، وذاك عنقود العنب مو عالي كان، هسه غاف بحضنك يظل الصبح تبوسه خلك. هو باسك عادي، صار تصير عشرة بينكم بوس وملح. قال لي مو حب. قلت له حب. وقال لي لا. قال لي مو حب هذا ذا ما بي جرح، احنا حبينا قبلكم حب شريف، البوسه كانت بالعشق بس للصلح، وكنا نتواصل رغم ماكو اتصال، وكنا نتقاطف رسائل على السطح. شكرا جزيلا.